يا حلوها من أنغام حسين إسلام يطل اعلينا محفوف بسلام صوت الصلاة تعلى النبي وآل النبي خير الأنام. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. أبارك لكم أيها الأحبة هذه الذكرى العطرة، ذكرى ولادة منقذ البشرية الإمام المنتظر عجل الله تعالى فرجه وسهل مخرجه وجعلنا الله من أنصاره وأعوانه إن شاء الله، وفرج عنا ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مستمعين النظام، أنا قاعد باسخن الأصوات بس إذا ما ارتحت سوي صلوات نقفل الماتم. يا مستمعين النظام، يقولون في عشاء بعد نتعشى قبل لا نمشي حق لا يخسرون. صلوا على البدر التمام محمد، لما أراد الله تعالى إيجاد النور الساطع والبدر اللامع حجة الله على العالمين المنتظر القائم مهدي أمة محمد بعث الله تعالى ملكا من السماء فأخذ ماء من تحت العرش وأمره أن يدفعها إلى الإمام الحسن العسكري فتناولها وشربها، فحملت نرجس من تلك الشربة بصاحب العصر والزمان. يا مستمعين النظام، صلوا على البدر التمام محمد. وكان يسمع الكلام في بطن أمه، ورأت نرجس في منامها أن رجلا يبشرها بحملها به ويقول لها هنيئا لك يا نرجس بهذا المولود المبارك، ثم قال لها حملت بغلام حليما طهر طاهرا مطهر وهو أشبه الناس بالنبي محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وكان يؤنسها في وحدتها، وكلما مر يوم عليها تجد خفة في بدنها واتساعا في جنبها، وتقول حكيمة كنت جالسة في تلك الليلة في دار الإمام العسكري وعند الفجر وعند ساعة الولادة رأيت الأنوار تتساطع من كل مكان، ونظرت وإذا بنرجس قد وضعت صاحب العصر والزمان أفضل الصلاة
صاحب العصر والزمان وصاحب العصر والزمان صاحب العصر والزمان صلوات صلوات على محمد وعلي. يلا الأصوات الأصوات. اي صلوات صلوات على محمد وعلي. اي نبينا محمد صلوا عليه وعلى علي. اي والزهرة البتولة هي ملاذي واملي. والحسن والحسين ريحانة الهادي النبي. اي والسجاد والباقر والصادق اصل المذهبي. اي والكاظم ثم الرضا ثم جواد المللي. صلوات صلوات على محمد وعلي. اي والحسن العسكري والقائم المؤملي. بذكرهم جميعا كل البلاء ينجلي. اي صلوات صلوات على محمد وعلي. يا مولاي الظلم كم جار وعده. يا مولاي الظلم كم جار وعده. وعلينا تكالبت حساد وعده. وصرنا نصيح يمت المهدي. وعده ويمت بطلته تحظى البرية. صلوات يا مولاي. يا مولاي انت غايتنا وملنا. يا مولاي يا مولاي وعن دربك ابد ما زلنا وملنا. وكل عزوتنا يا مهدي وملنا. فدا العينك يا بن حامي الحمية. إلك يا ابن الحسن حبي أودي. ونصرك منيتي سعدي ودي. سلام من القلب يا ربي ودي. لعين ابن الحسن باقي البقية. ضيعتهم شوي بس أعدلهم وارجع عليكم. صلوا على محمد وآل محمد. يا فرحة وعد مكتوب بالقرآن. يرث هذه الأرض مهدينا. يرث
حيث هذه الأرض مهدينا عالي الشان يقيم الحق أبو صالح عدل وحسان. على قولة العراقيين ها خوتي ها ها خوتي ها واحنا وياه نشيل الراية. بس هذا مو صوت العراقيين. واحنا وياه نشيل الراية اي واحنا وياه نشيل الراية حبيبي واغلى من عيني امامي الصار امل للعالم وينتظره الاخيار نعيش بظل وجوده وندعي يا جبار. ها خوتي ها ها خوتي ها عجل يا ربنا الوالينا عجل اي عجل يا ربنا الوالينا اي عجل يا ربنا الوالينا عشقي فاض ما اقدر اضمنه مجنون بعشق مولاي واتهنى متى احظى بلقاء الحق واشوف انه. ها خوتي ها ها خوتي ها واشهر سيفي ويا المهدي واشهر اي واشهر سيفي ويا المهدي اي واشهر سيفي ويا المهدي واشهر سيفي ويا المهدي هنو هنو بالولادة الطاهرة الزهرة هذا اليوم مولد خاتم العترة مولد منتظرنا ويا هلا بفجرة. ها خوتها ها خوتها هنو المختار بمولوده اي هنو المختار بمولوده هنو المختار بمولوده هاي دافي في صغار هني وينهم انا اصغر واحد ها قرقعهم ناس فاح لوا على النبي صلوا ناس فاح علن اعطونا من مالكم الله يخلي عيالكم اعطونا من اي ناس فاح لوا علن اي خلي يعاتب من يعاتب وش يهمك منا وش يهمك خلي يعاتب من يعاتب وش يهمك منا وش يهم القهر ياكل في قلبه وقلبك اللي يتهنى قلبك قل لها الليلة نفرح كلنا شيعة وسنة كلنا شيعة قل لها الليلة نفرح كلنا شيعة وسنة كلنا شيعة واللي ما يعرف قدرها ما يشم الجنة ما يشم اي واللي ما يعرف قدرها ما يشم الجنة ما اي حر لك يا الناصبين افرح بآل النبي حر لك يا الناصبين افرح اي ناس فاح لوا على النبي صلوا ناس فاح اعطونا من مالكم الله يخلي
أبو زينب أعطونا من مالكم اي ناس فحلاوة هذا نص شعبان يريدك تفرح بأعياده تفرح كل سنة والمهدي شوقك ناصف بميلاده ناصف ليلة رغم الحر سعدها يمطر ويتهاده يمطر والخلايق فيها صارت على الحفل معتادة على الحفل حر لك يا الناصبين افرح بآل النبي حر لك يا الناصبين افرح بآل النبي ناصفة حلاوة ناصفة حلاوة أعطونا من مالكم الله يخلي أعطونا من شكلكم تعبتون ناس فاحل ايه كذي عدل أحمد الله إني شيعي موالي أحمد الله كوكتيل قاعد أنوع مني ومنك شرق وغرب أحمد الله إني شيعي أحمد واللي ينسى أوله ما لتالي أحمد الله آل النبي أولي وختامي هم مذهبي سادتي وغرامي وكل الشرف أبقى على الولاية واللي يعترض يخسر احترامي واللي يعترض يخسر آل النبي فدوى عمري لهم الله الأمر هذا مو كلامي لو تهمتي بالمحبة كافر دوم افتخر والله باتهامي دوم افتخر والله إيه هذا طبعي بالعتب ما أبالي أحمد الله إيه باكر أشعر بالقيامة بدلالي أحمد الله طول السنة أحيي هالمحافل وبلا تعب أستمر وواصل كل ما يمر مولد بحياتي دعتي الخبر بالسعادة عاجل دعتي الخبر شعبان أحب مقدمه وحبه والما يحب هذا قلبه جاهل والي النبي قمة المحبة والمرضى هالمحبة سافل والمرضى هالمحبة اي منهم اكسب كل جمالي وكمالي احمد الله اي منهم اكسب كل جمالي وكمالي احمد الله اي طبعي المحب يفتخر في ذاته وعناده من معدنه وسماته مهما العتب زاد وما تناها ما ينكسر شوقه في حياته ما ينكسر شوقه وانا المحب للنبي وبنيه وتكفيني بس والله معجزاته لو حب علي ميزة الروافض حتى النبي رافض بصفاته حتى النبي رافض اي بالنبي وحدر شعوري لالي احمد الله
اي بالنبي وحيدر شعوري هلالي احمد الله. صلوات على محمد وآل محمد. ثانية بارك الله فيكم. والشعر ثالثة لتعجيل الفرج. عندي وقت لو أروح ها أخذ راحتي لو على الجماعة أقفل خمس دقائق لون قفل. يلا تصويت، احنا ديمقراطيين مو ديمقراطيه. سيد حبيب وش يقول؟ بيتعشون للعشاء الظاهر؟ للعشاء الظاهر جواد يبين عليكم اصوات بطونكم ازي من اصواتكم. يلا التكفيله ناخذها. ينصرنا على عدوان مهدينا مهدينا قائدنا والربان مهدينا. ينصرنا على عدوان مهدينا مهدينا قائدنا والربان مهدينا. والبهجة العظيمة يوم يظهر، والبهجة العظيمة بعد مرة، والبهجة العظيمة لحوض الجاف لجو صرخاتي. هلا لحوض بتروحوا لو بتروحوا بنصل لهم سلام بس بلسان. لحوض الجاف لجو صرخاتي لك المركز على صيحاتي اخي المسجون ابد لتحاتي قريب يلوح فرجنا الآتي. أموت بحبك هلا أموت بحبك وظل بدربك ولو قتلوني فدا لك روحي تداوي جروحي. قلبة ويا نسيتون حتى اللحن. قلبة وياك المسجون مهدينا خفت تحبسوني طلعتي. قلبي وياك المسجون مهدينا مهدينا ولا الفرج مضمون مهدينا. وقلبة وياك المسجون مهدينا مهدينا ولا الفرج مضمون مهدينا. والبهجة العظيمة يوم يظهر، والبهجة العظيمة والبهجة العظيمة يا مهدينا أملنا نحبك هلا ومانينا نعيش بقلبك ورغم عداك نسير بدربك من البحرين يريدك شعبك يجرحونا ونشوفه لازم وإذا يعطش يشوفك زمزم كتبنا اسمك يا مهدي بالدم عليك نموت ولا نتندم يا مهدي وينك صبرنا لعينك يا مهدي وينك صبرنا لعينك تذوب المهجة في ذاك الحجة ونضحي بدمنا ورضاك يهمنا ورضاك يهمنا. يثأر لك المظلوم مهدينا مهدينا ويواسك المحروم مهدينا. يثأر لك المظلوم مهدينا مهدينا ويواسك المحروم مهدينا. والبهجة العظيمة يوم يظهر، والبهجة العظيمة بآل محمد عرف الصواب وفي أبياتهم نزل الكتاب.
فهم حجج الإله على البرايا بهم وبجدهم لا يسترابوا. السلام عليكم. تفضل بس ابو ناصر حاج عبد الرحيم. تفضل تفضل حاج عبد الرحيم. سيد حسن قبل الختام أيضا هناك تكريم لسيد حسن سيد مرتضى. تكريم من سيد حسن سيد مرتضى المقدم. تفضل الحاج عبد الرحيم. إعلان أخير ليلة غد أمسية شعرية الساعة 8 في المأتم بمشاركة الشاعر عبد الله القرمزي وغازي العابد وشعراء آخرين. تذكير ببرنامج ليلة غد يا جماعة أمسية شعرية بمشاركة الشاعر عبد الله القرمزي وغازي العابد وشعراء آخرين. الله يعودكم إن شاء الله.